العبقرية. المجتمع بيه إنسان غبي أجل الله السامعين، وبيه إنسان ذكي، وبيه إنسان عبقري. فنستشف أنه العبقرية مرتبة تكون أعلى من الذكاء، مو صح؟ طيب، هذه العبقرية ناس سؤال، هذه العبقرية ليش موجودة عند إنسان وليش ما موجودة عند إنسان آخر؟ يعني اليوم إحنا من نجي مثلا نشرح دماغ ألبرت أينشتاين، أو نشرح دماغ مثلا بريتراند راسل، أو نشرح دماغ فولتير أو مورنسكو، أو نجي نشرح دماغ ابن سينا أو غيره من العلماء، نشوف الدماغ اللي عندهم نفس الدماغ اللي عندنا. إذا هو نفس الدماغ، ليش هذا صار عبقري وليش أنا ما صرت عبقري؟ علم النفس يبحث في هذا الجانب. روبرت كيفن أستاذ جامعة هارفارد من يبحث في موضوع العبقرية إلى كتاب كيف أكون عبقريا. طبعا أنصح الشباب بقراءته، جدا رائع هذا الكتاب، كيف أكون عبقريا. هذا الكتاب شو يقول؟ يقول العبقرية ليست هبة، وإنما العبقرية اكتساب ونضوج تستطيع أنت أن تصل إليه. يعني مدى تشوف أكو اتفاق رأي بيننا وبين رأي العلامة الطباطبائي على الله مقامه. علامة الطباطبائي يقول أنت حتى توصل للمرتبة، مرتبة الحكمة، يحتاج منك أن تبذل مجهود حتى الله يشوفك مستحق لو ما مستحق. مو صح؟ مو هذا القرينة بالتفسير؟ روبرت كيفن نفس الشيء دا يقوله، دا يقول إنه العبقرية تحتاج إلى شنو؟ العبقرية تحتاج إلى مجهود، تحتاج إلى إنتاج. طيب، خلينا نشوف كيف يجي المنتوج وكيف يجي الجهد لتحصيل هذا الشيء. زين، من تقرأ بالتاريخ تلقى أكو أسباب بسيطة، لكن هاي الأسباب أدت إلى نشوء إنسان عبقري. في يوم من الأيام ألبرت أينشتاين نجح من الصف الأول إلى الصف الثاني في المدرسة الابتدائية، فوالده هداله بوصلة. ألبرت أينشتاين لزم البوصلة، شاف الأبرة دا تتحرك في اتجاهات مختلفة، سأل نفسه قال شنو القوة الموجودة في هذه الآلة اللي دا تجعل الأبرة تتحرك بالاتجاهات الأربعة، تتجه للشمال، للجنوب، للشرق، للغرب. بحث، قرأ، عرف أنه هاي القوة المغناطيسية. ألبرت أينشتاين قال إذن إحنا البشر مثل البوصلة، أكو قوة أيضا تتحكم بنا، وللوصول لمعرفة هذه القوة لابد من دراسة الفيزياء. وهو صغير بدأ يدرس الفيزياء، أحب الفيزياء، وصل إلى أنه أصبح مؤسس النظرية النسبية الخاصة والعامة. يعني الرجل ألبرت أينشتاين الرجل المسؤول عن تطور البشرية إلى القرن 21 اللي احنا اليوم عايشين بالتكنولوجيا الموجودة به من خلال علم الفيزياء. هي بوصلة ايش قد حجمها شبابنا؟ مو هيجي حجمها؟ صنعة ألبرت أينشتاين. الله، بوصلة صنعة عبقرية. من تسأل تقول أنا أقدر أصير عبقري؟ نعم تقدر، لكن العبقرية إلها أسباب. أكو أسباب توصلك للعبقرية. شنو هذه الأسباب؟ السبب الأول هو الشغف. تسألني شنو الشغف؟ الشغف هو التعلق، من تتعلق بشيء وتريد شيء معين توصل له.
أقول هذا الشغف شبابنا ابني. تدري، اسمعني خل أقول لك حكاية اللي ما حد قايل لك إياها. تدري أنت إذا تنمي الشغف اللي عندك توصل للهدف اللي تريده. مثلا من صغرك أنت شغفك بالكتابة، تدري لو استثمرت تكون كاتب لروايات وقصص رائع جدا ومؤلف لكتب بارع. تدري إذا استثمرت شغفك بالرسم تصبح رسام من الدرجة الأولى. تدري إذا استخدمت شغفك بالكيمياء تصبح كيميائي من الطراز الأول. تدري إذا استخدمت شغفك بالرياضيات وإدارة الأعمال تصبح صاحب شركة ماكو مثلك. راح تقول لي ويا هاي أوضاعنا، أقول لك إيه ويا هاي أوضاعنا توصل للي تريده. وياما أكو ناس كانوا أصحاب مواهب وياكم بالمدرسة تتذكروهم، تشوف قمة الذكاء وبارع، وتجي تشوفه ورا سنين ورا ما تخرجتوا سلام عليكم انت وين هالايام، يقول لك والله سايق تاكسي، دا سوق تاكسي، او موظف بشركة. عجيب، انت لعد وين مواهبك اللي كانت عندك؟ يقول لك يا مواهب. هذا اللي ما ينمي مواهبه يقتل مواهبه بداخله او يخضع لسيطرة الآخرين. ابوه اجا قال له شنو قاعد ترسم؟ قوم اشتغل لي في فرن صمون، جيب لي وارد. اذا انت ظليت مصر على تنمية مواهبك توصل، بس اذا خضعت لرأي الآخرين من حولك راح تروح هاي كل هالمواهب. وصارت، مو قلت لك اكو ناس كانوا وياكم بالمدرسة قمة الذكاء تشوفوهم اليوم سواق تاكسي مثلا، او واقفين بالسوق يبيعون مثلا. تعال يابا انت كنت متفوق ويانا بالصف كلش ذكي، ليش انت وصل بيك الحال؟ لان ترك موهبته. هذا اللي اقول لك عليه شنو؟ الشغف. ان تكون شغوفا بشيء. انت ليش ما تستثمر هذا الشغف بالموهبة والعلم؟ يعني انت اذا شغوف بعلم الحاسوب والبرمجيات ليش ما تستثمر هذا وتصير تقني حاسوب من الطراز الأول؟ تقدر. إذا أنت شغوف بالكاميرا والتصوير ليش ما تنمي هاي الموهبة وتكون مصور من الطراز الأول؟ تقدر. أول عامل لإيجاد العبقرية شنو؟ الشغف. ابني تريد تصير عبقري؟ نمي المواهب اللي عندك، صير شغوف. شوف أنت يا هي اللي تحبها تعلق بيها، تحب الفيزياء تعلق بالفيزياء، تحب الكيمياء تعلق بالكيمياء، تحب الرياضيات تعلق بالرياضيات، تحب حرفة معينة مثل النجارة أو السباكة أو الصياغة تعلم أو تعلق بيها، راح توصل للي تريد. تلاحظ هذه وحدة. بعد أكو شيء ينمي العبقرية في داخلي. نعم، التخطيط. شوف شكو شيء تخطط له بدقة توصل لهدفك بيه وهم بدقة، وشكو شيء تعيشه بفوضى تخسر كل شيء وبفوضى. تخطط لعملك ما تفشل، تخطط لدراستك ما تفشل، تخطط لمشروعك ما تفشل، تخلي خطة شهرية خطة سنوية أبد ما تفشل. بس إذا تعيش بفوضى، مدرستك ب8 وانت تقعد 8 إلا 5، دوامك ب9 وانت توصل لدوامك ب10، لا عندك وقت للغداء، تتغدى بالليل وتتعشى الفجر وتتريق الظهر، لا عندك وقت لقراءة الكتاب، ما مخصص ساعة من وقتك يوميا لقراءة شيء من الكتب، ما مخصص وقت للقاء الأصدقاء، ما مخصص وقت للجلوس مع الأسرة، ما مخصص وقت للاطلاع على أعمالك، أنت راح تفشل. مو 100%، أقدر أقول لك 1000%. اللي يبدأ بفوضى يختمها بفوضى، واللي يعتمد الفوضى ينتهي أمره إلى فوضى أكبر.
التخطيط دائما يجعلك إنسان عبقري. راح تقول لي فكرة حلوة، والله عجبتني بهاي الفكرة، بس بعدني ما فاهم. تقدر تضرب لي فد مثال اللي أفهم بيه الفكرة كلش؟ أضرب لك مثال. أنت من تطلع من المدرسة وعندك جدول يومي للقراءة، كلفت من قبل الأستاذ أن تحاضر هذا الفصل من الكتاب، وقال لك الأستاذ 14 من الشهر امتحانك. إيش قد عندك؟ عندك 10 أيام دراسة. أنت إذا من النوع المخطط راح تخلي يوميا 3 ساعات للمطالعة اليومية، 3 ساعات بس من أصل 24 ساعة، وبراحتك تطلع ويا أصدقائك وتروح وتجي، بس هالك 3 ساعات أنت يوميا تطالع درسك. أنت إذا فوضوي تعوف الجدول، ما لك علاقة بموعد الامتحان، مو يوم 14 بالشهر الامتحان، أنت تقعد تقرأ يوم 13 بالشهر، الطب القاعة الامتحان تقعد تريد تجاوب، تشوف نفسك ما عندك أي معلومات حتى تجاوب، أو عندك معلومات قليلة فتحصل على درجة متدنية بالامتحان. بالله ممكن أسألك صح اللي دا أقول أني لو غلط؟ هذا الإكزامبل، المثال اللي ضربت لك إياه قرب لك المطلب لو ما قربه؟ هذا اللي أريد أقول لك إياه. العبقري هو اللي ينجح ابني، العبقري هو اللي يوصل للي يريده. أنت ما تقدر توصل إذا ما عندك شيء اسمه تخطيط. هذا الثاني. بعد أكو شيء يسويني عبقري؟ اي نعم، وراح أفاجئك. شنو اللي يسويني عبقري؟ أن تعرف أن العبقرية ليست بجمع المعلومات في الدماغ. النظرة اللي أنت ماخذها عن العبقرية غلط. النظرة اللي أنت ماخذها عن العبقرية هو الإنسان اللي يقدر يتنقل بين المعلومات ويكون جامع وحافظ لمعلومات أكثر، هو هذا العبقري. غلط. ياما أكو ناس دماغهم متروس معلومات وذولاك إياهم قاعدين بالبيت فاشلين. لعد منو العبقري؟ هسه أنت تقول لي لعد منو العبقري؟ دخت أنا هسه أريد أعرف. أقول لك العبقري هو الإنسان الذي يصل إلى شيء لم يصل إليه الآخرون بسلوكه وجهده واجتهاده وفعله. الإنسان العصام اللي بداها من الصفر ووصل إلى إنتاج شركة أو مؤسسة عاملة ومنتجة للأرباح، هذا عبقري. مثل منه؟ مثل بيل جيتس صاحب شركة مايكروسوفت، هذا عبقري. من الصفر، من العدم، من لا شيء، صار صاحب أكبر شركة في العالم المنتجة والمخترعة لنظام ويندوز وغيره من الأنظمة البرمجية. العبقري هو إيلون ماسك صاحب شركة تسلا. العبقري هو اللي ينتج من لا شيء. من تسألني كمسلم تقول لي منو العبقري؟ أقول لك بعلو الصوت محمد صلى الله عليك يا رسول الله، حبيبي أبو القاسم. العبقري اللي وصل ذكاء مرحلة غير قدر العالم. ما أقول بس العرب ولا أقول الشرق، العالم غير قدره. العبقري اللي يوميا يذكر بالأذان، يوميا لازم نذكره، وإذا ذكر اسمه تعالت الصلوات عليه وعلى أهل بيته. رسول الله أدرك أنه العبقرية بترجمة الأفكار إلى واقع. هي عبقرية، ترجم أفكار التوحيدية، طبعا بتأييد السماء له لا شك، لكن جد واجتهد. رسول الله جد واجتهد وعمل وتحمل في الله ما لا يتحمله أحد. العبقري هو علي بن أبي طالب عليه السلام. علي بن أبي طالب اللي أبدع في مجال العلوم، أبدع في مجال الإدارة، أبدع في مجال الحكومة والسياسة،
أبدع في مجال الاجتماع وفهم المجتمع، أبدع في مجال النفس وعلم النفس، أبدع في مجال الدين وأحكام الدين. علي بن أبي طالب اللي وضع حجر أساس ومتين جدا لمذهبه الذي من خلاله يعرف الإسلام.